بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دابا ملي فهمنا شويه الطريقه ديال الاكزيكيوشن ان روكيت والخدمه ديال بروسيسوس كليون ليستنر ثم لوبتيمايزر، اشنو هما لي زيتاب اللي كيدير كاملين عندك كي اكزيكوتي ان روكيت. بارفي. كاينين ديتاي اخرين غنشوفهم من بعد. مزيان. دابا الا باقي كتذكروا الدرس اللي فات قلنا انه كاين واحد لا نوت ديال لوغ. قلنا لوبتيمايزر كيدير واحد اللوغ قبل ما اكزيكوتي لا روكيت وسطنا على ديك افون. بارفي. دابا غندوزو نرجعو للميموار ولا بارتي اكزاكتومون لا بارتي اس جي وغنشوف واحد لو كومبوزون اخر. هذا الكومبوزون ديالاش خاص باللوغ. الوغ هاد لو كومبوزون اللي هو لوغ بافر. لوغ بافر. الوغ هنا كاين عندنا تشيرد بول عرفناه، بافر كاش عرفناه. دابا غنشوفو كومبوزون جديد اللي هو لوغ بافر. الوغ اشنو هو هاد لوغ بافر؟ لوغ بافر اولا غيدو لوغ بافر، يعني علاش انا كنعطي هاد التسميات هادو باش في لي ريشيرش باغ انترنيت كاين اللي اولا في لي ليفر كاين اللي كيسمي لوغ بافر، كاين اللي كيسمي ريدو لوغ بافر باش ما يوقعش لنا شي تخربيق، اولا اللي كيسمى ديريكتومون بالفرونسي لو كاش دو لوغ. لو كاش دو لوغ. الوغ اشنا هو هاد لوغ بافر؟ هو سي اون زون ميموار اللي كاينه في وسط لي سي جي بور سوغاردي لي لوغ. بور سوغاردي لي لوغ. الوغ il sauvegarde. شكون هو هاد il هذا؟ كنهضروا على لوبتيمايزر. لوبتيمايزر هو اللي كيسوغاردي لي لوغ افون ليكزيكسيون دو لا روكيت. افون ليكزيكسيون دو لا. نرجعو حنا نشوفو داكشي بالتسلسل. قلنا لوبتيمايزر نمشيو ليطاب الاخرانيه هي سوبريم سيليكسيون البلون اللي بغا سوبريم الاخرين. ها هو البلون لقاه قبل، ركزوا معايا، قبل ما اكزيكوتي. فاش نقولوا اكزيكوتي يعني غادي يجيب لي دوني من بافر كاش ويعطيهم ليوتيليزاتور. قبل ما يدير هاد لوبيراسيون كي سوفغاردي اللوغ. اشنا هو اللوغ؟ اللوغ هو ديك لا روكيت اللي تيكزيكوتات. حنا مثلا اون طون كادمينستراتور باز دو دوني ديال اون باز دوني اوراكل. باز دوني اوراكل فيها بزاف ديال لي ترانزاكسيون اجوتي سوبريمي موديفي، يعني بزاف ديال لي روكيت اولا بزاف ديال لي كويري كيتيكزيكوتو في وسط لا باز دوني. حنا في لادمينستراسيون خصنا نعرفوا اشنا هما لي روكيت اللي تيكزيكوتا. ماشي خصنا نعرفوا فقط ديال اشنا هما لي روكيت، مي خصنا نعرفوا بزاف ديال لي زانفورماسيون. سميت اشنا هي لا روكيت، شكون اللي اكزيكوتاها، اش من وقيته، اشنا هي سميت لا ماشين، اشنا هو الكليون اللي كنخدم به، اشنا ديتاي مملين على التفاصيل باش كيمكن لنا ان يكون عندنا الفول كونترول على هاد لا باز دو دون. الوغ اللوغ هو اللي فيه دي زانفورماسيون اولا هو لا تراس اللي كتكون في وسط لا باز دوني على لي روكيت اللي كيتيكزيكوتا. وكيف ما قلت كيكونوا فيه تفاصيل مملة على لا روكيت. الوغ حنا اللي كيهمنا ناخذ كاكزومبل، خصنا حنا فقط نعرفوا هاد سيليكت اول فروم بيرسون وير اي زي كان هاد لانفورماسيون. خصني نعرف ان عبد الصمد اكزيكوت هاد لا روكيت مع 3 العشيه. يعني وراك لوبتيمايزر قبل ما اكزيكوتي لا روكيت كتجي ليطاب نتاع اللوغ. اللوغ اشنو اللوغ؟ كيتهزوا هاد لي زانفورماسيون كاملين، يعني سميات لا روكيت، شكون هو ليوتيليزاتور، الوقيته كانوا، وكيتحطوا في وسط لوغ بافار. لوغ بافار. اذا اللوغ كيتهزوا هاد لي زانفورماسيون ديتاي ديال لا روكيت نتاع اللي لاحظوا معايا اللي قبل ما تيكزيكوتا كتحط فوق لوغ بافار عاده كتيكزيكوتا لا روكيت كتيكزيكوتا لا. اذا نتمنى تكون الفكره مفهومه باختصار ديال اللوغ. اشنا هو اللوغ؟ حنا من بعد باقي غندخلوا في التفاصيل اشنا هما الحوايج اللي ممكن اولا الحوايج لي غيزون علاش كاين اللوغ بالضبط. واش فقط غير لا تراس نعرف لا تراس بلو اولا كاين دي شوز اخرين. غنلاحظوا انه كاينين دي شوز اخرين غنشوفهم ان شاء الله تعالى اون ديتاي. وعلاش بالضبط افون علاش ماشي ابخي؟ هذا حتى هو يعني كانت ديسيزون مزيانه في اوراكل اللي حلت لنا دي سوليسيون كبار غنتعرفوا اليوم من بعد. الوغ باختصار اللوغ بافر هي لا زون ميموار pour sauvegarder les traces. sauvegarder les traces بحال اللوغ تاع لي سيرفور دابليكاسيون او لا اي حاجه. نفس الامر بالنسبه لاوراكل كذلك عندهم لوغ ديالو و كي سوفغاردي اللوغ كيتسوفغارداو افون ليكزيكسيون ديال الروكيت و اكزاكتومون افون قبل ما يمشي البافر كاش يجبد اللوغ يعطيهم التيزاتور. قبل ما يدير هاد لوبيراسيون كيحط اللوغ. الوغ باختصار لي تراس ديال الترانزاكسيون، لي تراس ديال الترانزاكسيون فين كنلقاهم كيتحطوا في وسط لوغ بافار. اي ترانزاكسيون وقعت في وسط لا باز دوني كتكون في وسط بافار لوغ بافار. حنا دابا خصنا نفهموا هادشي.
وهاد اشني لا فاصون فاش كيتسوغاردو هاد اللوغ كيتسوغاردا سو فورم دي زونجسترومون سو فورم دي زونجسترومون كيتسمى سواء انجسترومون لوغ بافار او لا ريدو لوغ بافار. الوغ دونك هذا كان هو لو رول ديال لوغ بافار. غنعطي واحد البوين اللي غتفتح لنا شي حوايج غنشوفهم في الدروس المتقدمه اللي الدروس اللي جايه ان شاء الله اللي هي لوغ بافار. حنا لوغ بافار قلنا زون ميموار. الوغ حنا عرفنا زون ميموار يعني ميموار فيفا، يعني اون فوا عفوا كيتقطع الضو ولا كيوقع شي مشكل كيتسوبريم هادشي من لوغ بافار. الوغ حنا في باز دوني حطينا اللوغ يعني لا تراس تاع هاد لا روكيت اكزيكوت في هاد الساعه حطيناها فوق لوغ بافر. افترضنا مثلا جات طفات باز دوني كيفاش غادي نحصلوا على هاد لوغ بافر؟ واش كيبقى فقط في الميموار؟ اش كيوقع بالضبط؟ هادشي غنشوفوا هذا فقط تساؤل باش نفهموا، بيفتح لنا باش نفهموا حوايج اخرين باش نفهموا حوايج اخرين. طيب اذا لو رول ديال هاد لوغ بافر هذا هو لو رول اون جينيرال. هذا هو لو رول اون جينيرال. طيب دونك كيبان ليا هادشي هذا مفهوم، واللي خصنا نعرفو هو ان في وسط اس جي كاين واحد لازون سميتها لوغ بافار. اشنا هو لو رول ديالها؟ عفوا هي اللي كيتسوغاردا فيها لي تراس ديال روكيت سو فورم دي زونطري ريدو لوغ بافار. و شكون امتى كيتسوغاردا هادشي هذا؟ قبل من ليكزيكسيون ديال روكيت، قبل من ليكزيكسيون ديال روكيت. حنا قلنا كاع لي ترانزاكسيون كيكونوا في وسط كاع لي ترانزاكسيون اللي كيتيكزيكوتاو كيكونوا في وسط لوغ بافر. وبالضبط حنا نعطيونا واحد التفصيل، هذا لوغ بافر كنلقى فيه بحال قلنا لاحظنا دي فيكتور اللي فيهم شاك بلوك دوني تموديفيا ها لا فالور القديمه وها لا فالور الجديده وها لا روكيت اللي تيكزيكوتات. اذا باختصار اللي خصني نفهم على هاد لي زونطري، حنا فاش كنهضروا على لي زونطري بحال اونطري في طابل مثلا بيرسون فيها دي زونطري الاولى الثانيه دي لين، نفس الامر كذلك بالنسبه للدرو. كنقولوا هاد ليتيليزاتور اكس في هاد الساعه اكس في هاد لا ماشين اكس وكنكونيكتي بهاد اليوزر اكس اكزيكوتا هاد لا روكيت، و هاد لي دوني كانت قديمه هاد الدوني كانت جديده الى اخره. كنحطوا كاع لي ديتاي كاملين باش لادمينستراتور اي بروبليم وقع يسوي باش يشوف هاد اللوغ اش كاين فيه ويفهم اش واقع اذا هنا كنلاحظوا ان لو سيستيم دو جيستيون باز دوني اوراكل لي بيان سيكوريزي. اي حاجه كتوقع كتبقى عندنا لا تراس ديالها، كيبقى عندنا لا تراس ديالها، وعندنا الحق اي مره نمشيو نافيغيو ونكونسلتيو اللوغ ونعرفوا بالضبط اش واقع. اذا حنا حاليا تعرفنا على كومبوزون جديد في لا ميموار اس جي اللي هو لوغ بافار او لا ريدو لوغ بافار. نتمنى تكون الفكره توضحت، وغنكتفيو بهذا القدر هذا حتى الدرس اخر ان شاء الله تعالى. الى هنا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.